درت فقت، صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، الطبيب اللي معايا، الطبيب اللي دار لي العمليه، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في العملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي طلعوا قرابين ليا طلبت منهم المسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق نغير خلق الله. والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنت، قالت لها اش Allez.